10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. أهلا وسهلا بيكم في حلقة جديدة من برنامج Standing Tall Without Heat اللي بنستضيف فيه فارسات رائعات من الكتاب نفسه، نتكلم معاهم شوية ونقرب ليهم أكتر. فارسات عندهم غاية، فارسات عندهم شغف، فارسات مشوا في طريقهم وكبر معاهم الهدف. والنهاردة وبعد غياب رجعنا لكم في الموسم الثاني بحلقة جديدة من سلسلة حلقات خاصة جدا، حلقات مختلفة عن اللي احنا اتعودنا عليه. حلقة عن مفهوم مهم جدا في حياتنا، لو طبقناه مع اللي حوالينا ومع نفسنا أولا حاجات كتير ممكن تتغير بإذن الله، لأنه بيغير طريقة نظرتنا لنفسنا ومن ثم الآخرين. وقلت ضروري يكون لبرنامجنا الدور في توضيح المفهوم ده ونشره بين الناس. فموضوع سلسلة حلقاتنا الخاصة هتكون عن الكوتشنج وأسرار التغيير، هتكون منها حلقات باللغة العربية ومنها حلقات باللغة الإنجليزية، يعني هتكون أكيد مختلفة. وكعادتنا بنستضيف فارسة عندها غاية، والغاية أصبحت شغف، والشغف تحول معاها الهدف. فارستنا النهاردة اللي معانا فارسة من قارئات الكتاب one of her fans، يعني إحدى محبيه الكتاب. فارسة قررت إنها تتحول من المحاماة إلى الكوتشنج. لما شافت قد إيه الكوتشنج ساعد في تغييرها، قررت هي كمان تكون لها دور في تغيير الآخرين وترك الأثر، وتكون كوتش هي شخصيا. وهنكون معاكم في رحلة التغيير أنا رشا العجوز مؤلفة الكتاب، لينا التميمي أحد فارسات الكتاب. وجميل ولينا التميمي من فارسات الكتاب. فاستعدوا لحوار عميق، حوار حقيقي، حوار يلمسنا من جوه قبل ما يلمس الآخرين. اتشوقتم تتعرفوا على فارستنا ونقرب منها أكتر؟ جميل، يلا بينا نبدأ حوارنا ونبدأ رحلة التغيير. بنرحب بفارستنا اليوم من معانا هليل حمدان. حياكم الله حبيبتي، منورانا اليوم. حبيبتي رشا، الله يسلمك. أنا مبسوطة إني معاكم اليوم أنتي ولينا. احنا كمان مبسوطين وسعداء جدا بيكي. طب قبل ما نبدأ كده، تحب نديكي نقول لك المحامية هليل ولا الكوتش هليل؟ هو سؤال حلو الصراحة. على مدى السنين كان لقب محامية يعني لي كثير، بس مؤخرا صار هو ثاني لقب، إذا نقدر نقول الأول هو كوتش هليل. أحسه كده أقرب لحقيقتي، لامس قلبي أكثر، ما أدري. طيب يا كوتش هليل، خلاص هتبقي انت الكوتش هليل، مش هنقول لك بقى المحامية هليل. طيب كوتش هليل، قبل ما نحكي عايزه اسمع منك اولا، حاسه ان انت قلنا هنبقى كوتش واتكلمنا عن الكوتشنج وموضوع حلقتنا كوتشنج، فحابه اسمع منك تعريفك للكوتشنج من وجهة نظرك. في رأي هليل، كوتش هليل، ايه هو الكوتشنج؟ أوكي. هو الكوتشنج، أحب زي ما قلتي أعرفه بطريقتي أنا. أبغى أخليه بطريقة مرة مبسطة وواضحة للناس. هي عملية حوارية، خلينا نقول غالبا بين شخصين. أتكلم طبعًا عن الcoaching الفردي. أنا أحب أسمي الشخص اللي هو العميل ورايح للcoach، أصنّفه إنه هو إنسان شجاع، صادق، هو راغب في التغيير ويعرف إنه هو يقدر يصنع واقعه بنفسه. فعشان كذا يروح الcoach يساعده يتعرف على شيء بداخله ويستخرج أفضل شيء عنده. ومن ناحية ثانية الcoach اللي هو إنسان درس عملية الcoaching ويعرف كيف يسمع بدون ما يحكم على هذا العميل ويعطيه المساحة الآمنة إنه يعبّر عن نفسه. وبرضه الcoach ما يعطي أي نصيحة، وبالنسبة لي هذا جزء من حلاوة الcoaching. جميل، يعني الكوتشنج عبارة عن حوار وبدون نصايح ويحتاج إلى شجاعة. طبعًا ودايمًا تمام. أحيي يعني اللي يروح لcoach هذا إنسان، أنا أحس إنه مرة إنسان شجاع، عشان بيروح يكون صادق مع نفسه قبل ما يكون صادق مع أي أحد. صحيح، يعني هو الدافع اللي جواه اللي حركه يروح للكوتشنج من غير ما حد يدفه دف. بالضبط. جميل. طيب نيجي بقى لمشوارك انت من المحاماة إلى الكوتشنج، احكي لنا ايه اللي حصل، ايه اللي جاب ده لده؟ هو باختصار الحياة اللي جابتهم مع بعض. على الصعيد الشخصي أنا دايمًا يعني أسأل نفسي أسئلة، يعني أسئلة خلينا نقول عميقة.
مثلا هل أنا مبسوطة مرتاحة، إيش في شيء مضايقني، هل أنا متأكدة أخذت هذا القرار أبغاه. فكنت بشكل لا واعي أنا كنت كوتش لنفسي، يعني قبل ما أفهم مفهوم الكوتشنج كمفهوم، اللي هو أنا أعتبر الكوتشنج برضو هو مفهوم معرفة الذات إذا نقدر نقولها بهذه الطريقة. لكن بالنسبة للقصة هي بصراحة مرة جاتني عميلة كانت تبغى ترفع دعوى طلاق، ودايما أشوفها مترددة، يعني دايما كذا تفكر إنه كأنها تبغى تاخذ الخطوة ما تبغى تاخذها، كأنه في شيء جواتها يعني. بس لما أسألها وأقول لها اسمعي نقدر نأجل موضوع الطلاق، نقدر نسويه، تقول لي لا لا أنا متأكدة أبغى أكمل فيه. وطبعا رشا أنت عارفة كمحامية ما يحق لي يعني أتدخل في خصوصيات الناس، هذه حدودي يعني، بس أتأكد إنه هي تبغى ذا الشيء ونكمل معاها في الطريق اللي هي نهاية الدعوة. بعد ما قطعنا شوط طويل طبعا في المحكمة وعدة دعاوي وخلصنا، يوم ما أخذنا اللي هو حكم القاضي خلاص إنه طلاق، استغربت إنها بعد كل هذه الرحلة الطويلة العريضة والمشاوير والمشاحنات بين الأطراف وكذا، قالت لي أنا بس أبغى أسألك سؤال يعني بس من باب المعرفة، بس إنه هل لو رجعت أنا وزوجي لبعض بنرجع بمهر وعقد جديد ولا لا؟ وهنا كانت صراحة صدمة لي بالنسبة لي، يعني مرة زعلت من نفسي شوي إنه أنا ما قدرت أساعدها لأنه أنا محامي عندي حدود ما أقدر أتخطاها. بس وقتها حسيت إنه أنا أبغى أساعد الناس بطريقة أكثر من إني كوني محامية وآخذ المرأة للمحكمة وأساعدها تتطلق أو أساعدها تاخذ حضانة العيال. لا، أنا أبغى أساعدها بطريقتي أنا، بطريقة مختلفة. لأنه لازم يعني إذا جينا نطبق القوانين في خلينا نقول حدود، اللي هي مثلا القوانين، المحكمة، القاضي لما يطلع قراره، هذه كل أشياء لازم نحترمها. فما أقدر أساعدها بالطريقة اللي أنا أحس إني أبغى أساعدها فيها. من هنا جاني الإلهام إنه قلت لا، أنا ما دام شفت هذه الإنسانة من البداية كان فيها شيء داخلي جواتها، فأبغى أساعد الناس يساعدوا نفسهم هم بنفسهم في دواخلهم. فمن هنا صراحة جاء الموضوع، قلت أنا أبغى أساعد مثلا أكثر شيء يهمني المرأة إذا جات تاخذ مثلا موضوع مهم زي الطلاق أو كذا، وحتى الرجل يعني حتى الرجل اللي يمكن يكون متردد يمكن يكون. فهذا موضوع مرة مهم اللي هو موضوع كبير زي الطلاق ومصيري ويخص جانب حساس في الإنسان. فدائما أبغى أتأكد هذه الطريقة اللي أبغى أساعد فيها الناس إنه يتأكدوا من قرارهم قبل ما ياخذوا القرار. حسيت هذا الشيء أقرب لحقيقتي أنا كهريل من إني أساعدهم في إجراء مادي زي ما أطلع لهم صك الطلاق أو غيره. إيه، جميل. فأنا دائما عندي دعوة إنه لازم الواحد قبل أي قرار إذا يبغى ياخذ بالذات الطلاق، لأني كمحامي أتكلم، يعني راجع أفكارك، مشاعرك، مسؤولياتك حتى المادية كلها قبل لا تمشي في هذا القرار. ومن هنا طبعا أشدد على أهمية الواحد يروح لللايف كوتش أو تروح تستشير أي أحد، شوف أي شيء تبغى تسويه يساعدك توصل للقرار الصح. جميل. طيب يعني ولمّا حصل بقى ورُحتِ من المحاماة إلى الcoaching وجرّبتِ الcoaching، حسّيتِ إن كده أصبح تغيير شغف والّا هدف؟ شوفي، هو أنا قصتي إنه أنا اخترت المحاماة ابتداءً كشغف في المجال، لأنه أنا كنت أحب أساعد الناس. وغالبًا الناس متى يجيهم حالة إنه ما يعرفوا إيش شغفهم، مثلًا ممكن يكون دخل تخصُّص أبوه اختار له، أو هو مشى مع زملائه في تخصُّص بعدين اكتشف إنه الشغف مهم. أنا لأ، كانت قصتي إنه أنا داخلة ذا المجال حبًا فيه، يعني أنا ما أقدر أسوي شيء ما أحبه. فمن هنا كان أنا اخترت المجال المحاماة شغف كبداية. لكن مع مرور الأيام حسيت إني قاعدة أدوّر على شيء أكبر أساعد فيه بطريقتي أنا هليل، أبغى أساعد الناس بالطريقة اللي أنا أحسها الصح. فوقتها حسيت إنه كأني كنت أبحث عن شغف تقريبًا. اهم. ويمكن مع مرور الأيام برضه يعني أنا ما أدري كيف أقولها، بس أحس دايمًا إنه في الcoaching لمّا الإنسان يساعد نفسه بنفسه بإذن الله ربي يساعده، آآ يعني مرة أكون فرحانة، فحسيت إنه هذا تغيير شغف. لكن تمام. مؤخرًا برضه أتوقع هو حيكون في أهداف متعلقة بهذا الشغف، يعني أنت أوكي الحين أنا عرفت إنه هذا شغفي، وهذه الطريقة اللي أبغى أساعد فيها الناس بإنه أترك أثر طيب، وأعلمهم كيف يعني ينهضوا بنفسهم بنفسهم. فأتوقع هي تغيير شغف وهدف خليط من الإثنين يعني. يعني غيّرتِ شغف وهدف لمّا حسّيتِ إن أنتِ عايزة تكبّري الشغف تبعِك أو عايزة تعملي حاجة أكتر من كده، من اللي أنتِ صح بتعمليه حاليًا. طب ولمّا أي اتعلمتِ الcoaching إيه أكتر حاجة لمس قلبِك؟ أوكي. شوفي، هو أنا للحين أشتغل محامية وأحب ذا الشيء، بس زي ما قُلت لِك أحس إن الcoaching هو المرتبة الأولى.
اهم. أكثر شيء لمس قلبي لما تعلمت الكوتشنج، سبحان الله الإنسان نفسه هو أكثر شيء ملفت يعني بالنسبة لي. يعني كيف ربي سبحان الله بداخل الإنسان في كنوز وأسرار هو بنفسه ما يعرفها عن نفسه، وغالبًا كلنا ترى ما نعرف إحنا قديش أقوياء. حتى أكثر واحد فينا أتوقع إنه يعرف نفسه هو لسه ما يعرفها، الحياة كل يوم تعلمنا جانب جديد في أنفسنا. فسبحان الله أكثر شيء لمس قلبي لمّا ييجي شخص في بداية الجلسة وهو مو عارف، فعليًا هو مو عارف، مثلًا جاي يبحث عن إشكالية أو يدوّر على حل أو يبحث عن شيء بداخله. الشيء الحلو إنه خلال الجلسة كيف هو بنفسه وهو يتكلم يعني بصوت عالي قاعد يسمع نفسه، فقاعد يتسع ويزيد وعيه، ومع توجيه الأسئلة الصح برضه هو بنفسه يطلع بالإجابات. وأحب نظرة الدهشة إذا نقدر نقول لمّن هو يطلّع جواب بنفسه، لإنه الأغلب هو رايح للcoach يشكك، عرفتِ؟ يعني يقول إيش حيطلع معاي؟ طب كيف؟ فلمّا يطلّع الجواب بنفسه في نظرة كذا معيّنة تطلع معاها، هذه أكثر شيء تهمني، وأحس كأن إنه اللمبة نوّرت يعني. بالضبط، هذه أكثر شيء تعني لي وتخلّيني أحس إنه فعلًا هذا الشيء اللي أنا أدوّر عنه. وسبحان الله كيف ربي يلهمنا برضه ويعلّمنا، يعني هو الإلهام يجيكِ من ربي، أنتِ تكوني تسعي في الحياة ما تعرفي، بس لمّا تكوني صادقة مع نفسِك وتسألي السؤال الصح، حتى مو شرط يطلع الجواب هذا ترى خلال الجلسة، ممكن خلال الجلسة بس يتسع وعيِك أو يزيد تركيزِك وانتباهِك على شيء معيّن، لكن بعدها راح يطلع سبحان الله الجواب هذا. فعلًا سبحان الله. طيب وبإن بقى بيتسع وعيه وبيبدأ يكتشف نَفْسه من جديد ويقول بقى واللمبة تنوّر والكلام ده كُلّه. طيب يعني أكيد طبعًا الكلام ده هيكون مرتبط بقِيَم معيّنة أنتِ شايفاها أو حاساها أو هو الشخص اللي بييجي بيكون شايفها أو حاسسها. ومن هنا حابة أسألِك أنتِ، يعني كان في من كام يوم كده كُنّا بنتكلّم مع بعض عن 3 قِيَم بيحرّكوكِ أنتِ يا هاليل، فكانوا قيمة السعادة والحُب والأمان. عايزاه إن يعني نشوف أكتر إيه علاقتهم بالcoaching، وفي حاجة كانت قصة كده ورا الموضوع ده، يعني لو حابة تشاركيه معانا. أوكي. هو صح هذه ال3 قِيَم عندي المهمة، وأؤمن أنا إنه تحت كل قيمة هذا أحس إنه هي قاعدة عامة، وتحت كل قيمة في خلطة جوا، يعني مثلًا كل واحد عنده خلطة للسعادة أو قِيَم تحت السعادة، كل واحد عنده قِيَم تحت الحب أو الأمان أو غيرها من القِيَم. فخلّيني باقول لِك القصة اللي حابة أشاركها وبعدين باقول لِك على القِيَم. قبل كام سنة صراحة ما أدري إيش صار، حياتي كذا اتلخبطت وما كان عندي طاقة إني أروح للشغل ولا كان عندي طاقة إني أقوم وأتحرك، أهدافي اتلخبطت، يعني خلّينا نقول الحياة شوي اتلخبطت معاي، فقُلت لازم أساعد نفسي باروح للدكتور. وقتها طبعًا أنا ما كنت فاهمة إيش قاعد يصير، بس فهمت إنه في مشكلة عندي. رُحت للدكتور وأخذت موعد معاه وكذا وقال لي إنه أنا عندي اكتئاب جزئي، وبالتحديد هو كان اسمه اكتئاب عسر المزاج. وقتها اقترح علي علاج اللي هو الحبوب، دواء، وقال لي برضه مع العلاج السلوكي المعرفي اللي هو تروحي تتكلمي مع أخصائية وتحكي لها الأشياء اللي مضايقتِك، هذول الاثنين راح يكونوا مرة مفيدين مع بعض. طبعًا أنا انصدمت، يعني أنا كنت إنسانة الحمد لله سعيدة وكنت مبسوطة، ما أدري إيش صار في حياتي، متى اتشقلبت وأنا ما أدري. فوقتها أول شيء ما اقتنعت بالدوا ورفضت آخذه، لإني ماني مؤمنة إنه السعادة تجيكِ بحبة دوا أو مثلًا الدوا يخليكِ مرتاحة ومتقبلة، يعني بالنسبة لي هذا كلام من وجهة نظر شخصية طبعًا، هذا كلام ما هو منطقي. أبغى السعادة تيجي مني أنا، أبغى أنا أعرف إيش مشكلتي جوا. فطبعًا أوجه كل تقدير واحترام للأطباء النفسيين والأخصائيين أكيد، لكن هنا أبغى أتكلم عن تجربتي أنا الشخصية. بالنسبة لي صراحة لمّا وقفت قُلت أنا ما أبغى دوا، أوكي بس باكمل في الجلسات. أخدت جلسة جلستين أو تقريبًا 3 وصراحة ما عجبتني، الأخصائية ما كنت مرتاحة لها. آآ بالنسبة لي كانت تعطيني حلول، والحلول هذه أنا ما كنت أشوفها طبيعية، والحين لمّا أشوف بالمقارنة مع قيمي فهمت هي ليش مو طبيعية، يعني مثلًا تقول لي خلّينا نركّز على السعادة، أنا عندي مشكلة برضه زيِّك في هذا الجانب وحاولت أتجاهلها، عادي ركّزي على الأشياء الكويسة، فحلولها كانت ما تريحني أبدًا.
فوقتها قررت قُلت أنا أبغى أوقّف حتى الجلسات هذه ما أبغاها، باروح أنا بنفسي خلاص ما دام المسألة مسألة تغيير أفكار ومشاعر وأفهم، أبغى أخوض هذه الرحلة بنفسي. وحتى أنا وقتها ما كنت عارفة ترى إيش قاعد يواجهني، يعني كأني رايحة لمجهول. فوقتها بديت رحلة التغيير أنا مع نفسي، يعني أنا كذا كنت أصحى الصباح أقول إيش المشكلة اليوم، كأني أنا أعالج نفسي بنفسي بس بهدوء يعني. برضه شيء مهم أبغى أوجّهه كلمة، إذا أنت تروح لدكتور أو معالج أو life coach أيًا كان، إذا مو مرتاح له غيّره عادي حتى لو هو عنده شهادات يمكن يكون كويس بس ما يناسبك، فدايمًا روح للشخص اللي يناسبك لإنه راحتك جزء مرة مهم كبير في العلاج هذا. باختصار وصلت لمرحلة الحمد لله تمكنت إني أنا أساعد نفسي بنفسي، لكن في زي كذا مرحلة ما قدرت أخطّيها، يعني أوكي أنا ساعدت نفسي إني وصلت لذي المرحلة وفهمت أنا ليش متضايقة وفهمت أنا ليش زعلانة، بس كأنه في شيء ناقصني، فقُلت خلّيني أجرّب أروح لlife coach. وبصراحة زي أي أحد ما كنت مقتنعة بالفكرة، إنه أنا إنسانة دايمًا أواجه نفسي وأكتب مشاكلي وحلولها، فقُلت بس خلّيني كذا كتجربة أروح. برضه اللي كان مهم وقتها إني رُحت بشكل محايد، يعني ما قُلت لأ رافضة فكرة الcoaching ولا متقبلة وعارفة إنه التغيير في هذا الcoach، الحياد أتوقع برضه جزء مهم في نجاح هذه التجربة، بالذات في البدايات. آآ بعدها لمّا شُفت كيف جلساتي مع الlife coaching عرّفتني على نفسي، وعرفت أنا ليش زعلانة، عرفت أنا إيش الأشياء اللي تحركني، إيش الأشياء اللي تسعدني، وقتها سبحان الله يعني مرّة كان تغيير كبير 180 درجة في حياتي، في جودة الحياة إذا نقدر نقول. فوقتها لمّن حسيت علي واجب أنا إنه أنا ساعدت نفسي بنفسي إلى مرحلةٍ ما، فأبغى أقول إنه أي أحد عنده اكتئاب بالذات أنا ما أقول اترك العلاج ولا أقول لا تروح للدكتور، كل واحد فينا يعرف الحل الصحيح بنفسه، لكن استغربت إنه من فترة كذا كم أحد يقول لي إنه أنا كان عندي اكتئاب وما زال بس أنا ما قاعدة آخذ دوا ولا أروح للدكتور. من هنا جاتني الفكرة إنه أنا أبغى أقول هذا المفهوم. الناس عادةً تخاف من الاكتئاب وأنا ما أبغاهم يخافوا منه، أبغى الواحد لمّا أقول كلمة اكتئاب مو ييجي لون أسود، أبغى ييجي لون pink بالنسبة لي، لإنه هذه طريقك الحقيقي للسعادة، هذا هو تعريف الاكتئاب. الاكتئاب ونعم، طريقِك الحقيقي للسعادة. دي جملة يعني محتاجة تتحط عليها 4، 5، 6 خطوط كده أو صحيح. نكتبها ونحطها على الحيطان. الاكتئاب طريقِك وأبغى للسعادة. وأبغى معاها يتخيلوا لون pink إذا سمعوا كلمة اكتئاب، ما يتخيلوا اللون الأسود المعتاد. لأنه هذا اللي أبغى أوصّله، الاكتئاب ما هو طبعًا مرحلة مؤلمة، طبعًا حتى ما أبغى أخفِّف أو أستهتر بالناس اللي عندهم اكتئاب ولا بمشاعري ذاك الوقت، لكن هو لمّا نفهم إيش يعني اكتئاب هو بس لمّا تحتاج وقتها تعرف نَفْسك أنت، لإنه أنت كثير تراكمت عندك تقريبًا هذا تفسيري، كثير تراكمت عندك مشاعر سلبية أنت مو فاهمها، وأنت بعدت عن نَفْسك كثير عشان كذا جاء الاكتئاب. اللي أبغى أقوله إنه مو لازم في ناس كتير ما يبغوا ياخذوا دوا it's okay، في ناس كتير ما يبغوا يروحوا للأخصائي it's okay، طب روح لlife coach جرّب، بالذات الناس اللي ما عندهم مثلًا أمراض خطيرة أو أمراض نفسية، لأنه طبعًا هذا الشيء مو مسموح في الcoaching وما حيقدر يفيدهم أصلًا، فالناس اللي عندهم أشياء بسيطة مثلًا خلّينا نقول فاقدين الشغف، فاقدين المتعة، في شيء ملخبط ما هم عارفين إيش قاعد يصير، الlife coach مرّة بتساعد في هذا الموضوع، وهذه تجربتي اللي حسيت واجبي أنقلها، ودام أنا سويتها بنفسي أصلًا وطلعت من الاكتئاب والlife coach طبعًا ساعدتني في الخطوات الأخيرة، فالكل يقدر يسويها، ما في شيء صعب بس لازم هي رحلة، يعني لازم تكون قد الرحلة هذه. صح، هي قصة طبعًا قصة مهمة جدًا اللي أنتِ حكيتيها دي من واقع التجربة الشخصية، إن الاكتئاب ومراحل الاكتئاب اللي أنتِ مرّيتِ فيها حتى لو كان جزئي بسيط يعني أو شيء يعتبر مش عميق ولكنه شيء كان منغص عليكِ حياتِك، ما ارتحتِ إلا لمّا قدرتِ تتصلي مع نفسِك. فلمّا حصل الconnection حصل الاتصال عن طريق الlife coach هنا حسيتِ إن الموضوع اختلف معاكِ. طبعًا. طيب إحنا كده اتكلمنا عن قيمة السعادة بالنسبة أي لهاليل والcoaching. طيب ماذا عن الحب والأمان؟ تمام. الأمان لمّن أنا رُحت للlife coach أو خلّيني أقول في رحلة تعرُّفي على ذاتي، ولمّا نقول مخاوفنا بصوت عالي ونفهم إيش اللي مخوّفنا، إيش اللي مضايقنا، بعدها سبحان الله يجيكِ شعور من الأمان عجيب، لإنه أنتِ الشيء اللي كنت تخاف منه ودايمًا مخبّيه أنت واجهته، فبعدها
تلقائيا أنت راح تصير آمن مع نفسك، يعني ما عاد في شيء يخوفك برا، دام جوا ما في خوف برا حتما ما في. وبرضو قيمة الحب، أنت لما تحب نفسك تطلب المساعدة، هذا جزء مرة مهم. ولما تروح للكوتش ويقدم لك هذه الخدمة برضو في جزء منك أنت، الحب هذا يعني تحترم نفسك، تتقبلها، تحترم هذا الشخص اللي أنت إذا ما كنت تعرف نفسك تحترم هذا الشخص اللي بتتعرف عليه وتحبه وتحتويه. وترى كله أنا أؤمن بالحب حتى وقت الاكتئاب، لأن ما أؤمن إنه الواحد لازم قوم وغير الكون وحارب، أبدا مو كذا الحياة. هذا جزء أساسا من الاكتئاب، يمكن إنه هي ما في شيء بالقوة، هو كله بالهداوة وبالحب. تحب نفسك، تحب الحياة، فاهم إيش دورك بالحياة، وكل شيء يجي بالهداوة. فهذه القيم برضو أبغى أشاركها بإذن الله مع عملائي، أشاركهم قيمة السعادة والحب والأمان زي ما أنا هي قيم مهمة عندي. كل واحد فيهم أكيد هي قيم كبيرة، يعني ممكن واحد عنده سعادة خلينا نقول في كوب قهوة، واحد عندها السعادة إنها تكون أم، كل واحد عنده مكوناته أو خلطته السرية للسعادة وللحب والأمان، وهذه أتوقع أنها مشتركة بين كل الناس. فأكيد أبغى أشاركها مع عميلاتي بإذن الله لما يجوني في الجلسات، وأساعدهم يتعرفوا على قيمهم من خلال هذه الأشياء. جميل، يعني السعادة والحب والأمان اللي ساعدوا هاليل نفسه إن هي توصل بيها للخلطة المثلى في حياتها، حابة تنقلها للآخرين عن طريق إن هي الcoaching sessions أو جلسات الcoaching اللي تعملها مع عميلاتها. وطبعًا ده أعتقد إن من أنجح المعادلات اللي ممكن تحصل، إن أنتِ تعملي حاجة أنتِ مؤمنة بيها، عشتيها، حسيتيها، مقتنعة بيها 100% وكمان متناسبة مع قيمِك. فده طبعًا هذا شيء طبعًا كتير أحترمه وكتير أقدّره وكتير أشعر إن هو راح يؤتي بثماره بإذن الله. فهاليل استمتعت جدًا بالكلام معاكِ كالعادة، وكلام جميل وطالع من القلب، وأكيد وأنا هيوصل لقلوب مستمعينا الآن. وبكده نكون أنهينا فقرتنا الأولى، ويالّا بينا على الفقرة اللي بنحبها وبنستناها، فقرة لقطة من كتاب. نيجي بقى للفقرة التانية، فقرة لقطة من كتاب، اللي هنتكلم فيه عن الكتاب والفريسات اللي فيه. وأحب هنا أسلم الشارة كالعادة للينا التميمي. اتفضلي يا لينا، المايك معاكِ. مرحبا رشا، مرحبا هليل. صراحة كانت رحلة ممتعة في الحوار اللي كان ملهم جدًا. أحييكم الثنتين على هذه الخطوة. الcoaching عالم جميل، وزي ما قلتِ هليل هو شجاعة، بس هو شجاعة كمان من الطرفين. كمان الcoach عنده شجاعة الأمانة وشجاعة إنه أنا جالس أغير حياة شخص وما أخاطر إنه أنا ممكن أقول كلمة أندم عليها أو أعمل الشخص تصرُّف يندم عليه، فهذه برضه أنا أعتبرها شجاعة. عمومًا ندخل الحين في موضوع الكتاب اللي جمعنا اليوم، كتاب Standing Tall Without Heels. حابة أشوف رأيِك هليل عن الكتاب. إيش رأيِك لمن عرفتِ عنه أول مرة؟ إيش كان أول شيء خطر في بالِك لمن سمعتِ الكتاب؟ شوفي، هو أنا عرفت إنه هو قصص عن نساء وكذا ناجحات، بس مبدئيًا أول شيء الكتاب من برّا شكله مرة يفتح النفس. يعني أحس إنه وأنا أشوفه كذا ما أدري في فرحة تجيني من اللون أو الكتابة ما أعرف. وأنا بصراحة لسه ما قرأت كامل القصص، بس حبيت كثير جزئيات فيه. برضه أشكر رشا عشان هي كانت كاتبة جزئية مرة لفتتني في البداية، اللي هي whatever book you think this is, it isn't. اللي هي كانت كاتبة على الfeminist، وكانت كاتبة على برضه يعني كلامها مرة لامسني في الفقرة الأولى من الكتاب. صحيح. إيش رأيك في عنوان الكتاب Standing Tall Without Heels؟ إيش يعني لِك هذا العنوان؟ شوفي، هو ما أدري، أتخيّل كذا يعني لمّا أقرأ اسم الكتاب أتخيّل كذا في امرأة شامخة إذا نقدر نقول واقفة، وامرأة قوية، شجاعة، أكيد شجاعة. صحيح. تصفحتِ الكتاب، هل شفتِ أقسام الكتاب؟ هل عندِك قسم معين مفضل في الكتاب؟ آآ قرأت شوية سريع منه، بس أكيد جزء الcoaching هو أكثر جزء محمّسني، إيه، يعني متحمسة أكمّل قراءة فيه إذا نقدر نقول.
حلو. هل في أحد القصص في الcoaching كانت بالنسبة لك ملفتة أو ملهمة؟ إيه أكيد، كوتش ريم الجيزاوي. أيوه، كوتش ريم الجيزاوي. كوتش ريم كمان عملنا معاها بودكاست من قبل فترة، سمعتي البودكاست؟ سمعته، وصراحة تفاجأت مرة، يعني سبحان الله لمّا تقرأ الكلام مكتوب هذا له طعم، بس بالنسبة لي لمّا تسمعي البودكاست هذا له طعم ثاني، فمرة صحيح، يعني عجبتني إحنا دايمًا حلقاتها. نقول إنه البودكاست هو امتداد للكتاب. صح، صح. أنتِ ما تعرفي كوتش ريم الجيزاوي شخصيًا، وأنا أوجه لها تحية لو كانت تسمعنا من هذا المنبر. أكيد. شوفي هو هي كوتش ريم قصتها حلوة والبودكاست حلو، بس اللي مُلفت بالنسبة لي صراحة إنه أنا درست خلّيني أقول في كوريج، اهم. فأنا أعتبرها إنه هي إنسانة مؤثرة ملهمة في حياتي أنا شخصيًا، في حياة هاليل. صح. فعشان كذا اتحمست أقرا وأعرف أكثر، واتحمست مرة وقت ما كنت أسمع البودكاست. اهم. في شيء معين شدِّك في قصة ريم سواء من الكتاب أو من البودكاست؟ شوفي هي ما شاء الله تبارك الله عليها، يعني هي مرة إنسانة ملهمة بشكل مو طبيعي. بس اللي لفتني في البودكاست لمّا كانت تتكلم على كيف إنه هي في ذاك الوقت جابت فكرة الlife coaching، وكيف برضه عجبتني قصتها، وحسيت ما أبغى أقول هي شوي أنا قصتي تشبه قصتها إلى حدٍ ما، وهذا الشيء الغريب اللي لفتني، لأنه هي كانت تقول إنه كانت تمُر بمرحلة صعبة، بعدين راحت اهم. معالجين أو كذا، وبعدها شافت الأثر في الlife coaching. فلمّا سمعتها استغربت، لأنه هو تقريبًا نفس الكلام اللي قاعدة أقوله اليوم، أهمية الlife coaching وكيف الواحد يعرف نفسه. وبرضه تخيّلت هي كيف يعني أكيد إحنا الحين في 2022 لين الحين لمّا أتكلّم عن الcoaching الناس ما يفهموا المفهوم هذا بالشكل الصحيح، فقاعدة أتخيّل هي إيش واجهت قبل سنين لمّا كان من جد ما في أحد يعرف حتى يعني إيش life coach. أيوه، بالضبط، بالضبط. أنا راح أنتقل لسؤالي الثاني، وراح أقتبس من الكتاب زي العادة. في الbiggest challenge اللي طرحتها كوتش ريم في الكتاب، كانت تقول إنه هي besides she noticed back then that making an income out of coaching was almost impossible. This was why she kept looking for ways to raise awareness while making minimum income. Between brackets, I was about to give up, and in 2016 it reached its rock bottom. Yet Allah always has a greater plan, and Alhamdulillah, things started to shift, she said. هنا الكوتش ريم كانت تتكلم على نقطتين، إنه كان صعب إنه هي تطلع income من الcoaching في البداية، وكان عندها التحدي الثاني اللي هو الawareness. فإحنا هنا بناخذ أدوار هليل. ريم لو كانت ريم جاية لكِ كهليل coach وقالت لِك أنا جالسة أحاول أطلع الincome من هذا العمل سواء كان coaching أو ثاني، وبس المشكلة وعي الناس حولي فيه قليل، إيش حتكون نصيحتِك لها كcoach؟ أوكي. شوفي هو راح أقول لها إنه هو دورنا نوعي المجتمع، يعني إذا هي في فكرة ما هي معروفة والناس ما تعرفها ولسه مو فاهمين بالضبط إيش هي coaching، وفي مجموعة خلّينا نقول مؤمنة اللي هم الcoaches نفسهم مثلي أنا، مثل coach ريم، مثل الcoaches أكيد عندهم إيمان والّا ما كان صاروا coaches. فأحس واجبنا إحنا نزيد الوعي في هذا المجال اللي هو مفهوم الcoaching، ومفهوم إنه الواحد إيش يعني coaching، إنه يتعرف لنفسه على نفسه. ف يعني واجب علينا إنه إحنا، يعني هي struggle صراحة، بس لازم دورنا في المجتمع نوعي المجتمع، نفهمهم إيش يعني coaching، وهي فكرة جديدة. عشان كذا أقول لِك إنه coach ريم ذيك الأيام أكيد إنه كان الوقت أصعب بكثير من الحين. ولين الحين أنا يقولوا لي طَب أنا إيش يعني coaching؟ طَب إذا أنتِ ما راح تلاقي لي حل طَب إيش الفايدة؟ فأتوقع لين الحين إحنا في ناس مو فاهمة إيش يعني coaching، وواجبنا نزيد هذا الوعي بين الناس. صحيح، صحيح، رائع. آخر شيء هاسألِك عنه الاسم الcoach، إيش رأيك كان في الموضوع هذا؟ أنتم branding وmarketing فأحب أسأل أسئلة في تخصصي ومجالي،
ف فالاسم كوريج إيش رأيك فيه؟ مرة عجبني، بالذات إنه أنا دايمًا شايفة كوريج، بس ما قد فكرت مثلًا ف ما قد فكرت في ال5 كلمات اللي هي موجودة اللي كانوا يقولوا عنها. لمّا سمعت صح. البودكاست قُلت واو! مين أذكى إنسانة اللي اخترعت هذا الشيء كلمة كوريج. مرة عجبتني الخلطة، يعني ما حسيت يا الله طول الوقت أنا قاعدة أقول كوريج وما انتبهت إنه فيها coach وفيها وفيها reach فمرة حبيت، وسبحان الله كيف الاسم مرة راكب يعني على هذا المكان، ولمّا تروحي هناك تحسي مرة في الvibes كذا هو فعلًا كوريج، فمرة حبيته طبعًا. تمام، تمام. استمتعت معك جدًا في هذه الفقرة وأرجع لِك يا رشا. يا شكرًا ليكِ يا لينا، كان حوار رائع صراحة، وشكرًا لهاليل على الfeedback الجميل اللي أعطيتينا إياه على الكتاب، وإنِّك ما شاء الله يعني كنتِ مجتهدة، يعني سمعتِ الpodcast وقرأتِ القصة من الكتاب، يعني عملتِ الواجب اللي عليكِ زي ما بيقولوا، يعني اللي خدت القصة سماعًا وقراءةً يعني. فما شاء الله يعني، فأنا حتى أدعو الناس يعني الآن إن هم يعني يا ريت اللي قرأ الكتاب وعجبته قصة يسمع البودكاست، لأن صراحة كتير بتفرق عند الناس إن هم يسمعوا الشخص وهو بيتكلم اللي هم قرأوا عنه واتأثروا فيه. لأن حتى كمان البودكاست دايما إحنا بننزل بنغطس يعني بيقولوا يعني ويدلف بنغوص في معامق الموضوعات وبنطلع أشياء وأشياء وأشياء عشان تثري من القصة وتعمل الريل هيومن كونكشن، الاتصال البشري الجميل ما بين القصة وبين صاحب القصة وقارئ القصة ومستمعها أيضا. وإن شاء الله ريم هتسمعنا وتنبسط من الكلام اللي قلتيه يا هليل ويعجبها إن شاء الله يعني، وتحس إن ما شاء الله يعني إن فعلا أثرها امتد، سواء كانت من قصتها لما تأثرتي فيها أو لما كمان يعني لما رحتي كوريتش وشفتي الدنيا هناك وحسيتي بكل الكلام الجميل ده وسمعتي قصتها. فإن شاء الله ريم بإذن الله تكون تسمعنا دلوقتي وتشاركنا بإذن الله رأيها. طيب، إحنا كده خلصنا فقرتنا الثانية وننتقل إلى الفقرة الختامية. فقبل ما أختم حلقتنا في كلمة أخيرة النهاردة للي بيسمعونا، في رأيك يا هليل وبعد ما قلتي إن التغيير بيبدأ من الداخل وإن الوعي لما بيتم أثناء الكوتشنج بيكون فيه زي نظرة مختلفة على صاحب اللي هو الكوتشي أو اللي في الجلسة اللي رايح يطلب الكوتشنج، كأن اللمبة بتنور، والوعي بيبدأ دايما من داخل الشخص، هو اللي بيلاقي إجابته بنفسه. طيب، حيث إن طبعا موضوعنا دايما وكتابنا وإحنا كلنا مع بعض نساء، فخلينا نشوف كده بالنسبة للمرأة كيف ممكن للمرأة في أدوارها المختلفة، سواء كانت أم، سواء كانت ابنة، أخت، زوجة، صديقة، كيف تقدر تتبنى عقلية الكوتشنج في التعامل مع نفسها أولا ثم الآخرين. شوفي هو فكرة الcoaching أنا دايمًا أقول إنه هي تقريبًا هو إنك تعرف نفسك، فلمّا تروح لcoach وتعرف نفسك وتعرف كيف الcoach قاعد يوجهك إذا نقدر نقول بدون تدخُّل، يوجهك للشيء اللي أنت تبغاه. ف سبحان الله وحتى ربي يقول إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم، وأتوقع هذا شيء مرة مهم، وهذا سر من أسرار التغيير برضه في الcoaching، لمّا أنت تروح وتغيّر بداخل نفسك وقتها يتغيّر واقعك وعالمك الخارجي. فلمّا أنتِ تروحي لcoach كأم أو كزوجة أو غيرها أيًا كان دورِك كامرأة، بعد فترة وهذا اللي يعجبني في الcoaching اللي هو فكرة التمكين الذاتي. بعد فترة حتلاقي نفسِك أنتِ آآ بديتِ تفكّري بعقلية الcoach اللي هي دايمًا تركّز مثلًا على الإيجابية، أو مثلًا تفكّر بنظرة شمولية في أشياء معيّنة، أو لمّا يكون عندِك مثلًا مشكلة تبدئي بأقرب طريق مثلًا عشان تحلّيها. فسبحان الله عشان كذا هو يعكس على كافة جوانب حياتِك، هو مو بس في الساعة هذيك اللي تجلسها مع الcoach وخلّصنا. بعدها تلقائيًا الدور هذا راح ينتقل لك وأنت تصير تعرف تفكّر بنفسك كcoach. فهذا التفكير الإيجابي إذا نقدر نقول أو التفكير اللي يحدث تغيير هو المهم. فسبحان الله هي حتلاقي نفسها مع الوقت في كافة أدوارها هي أخذت هذه عقلية الcoaching واللي هي تغيّر وتساعد على إنها توصل للنتايج إذا نقدر نقول اللي هي تبغاها بنفسها، بالطريقة برضه اللي هي تبغاها. يعني لما تكون هي
تبنى العقلية الإيجابية في الأمور، ولمّا تحاول إن هي تلاقي الحلول بدل ما هي تمسك في المشكلة. شايفة إن هو ده طريقة عقلية الcoaching اللي هي ممكن تتبناها المرأة أيًا كان دورها؟ إي بالضبط، لأنه زي ما قُلت لِك هو فكرة الcoaching وهذا اللي يعجبني فيه، هو مو أحد يعطيكِ حلول جاهزة، هو يعلّمِك أنتِ بنفسِك كأنه يقول يمشي معاكِ خطوة بخطوة كيف تفكّري، يعني كل فكرة يسألِك سؤال بعدها، فأنت هذه تتعلم هذه الطريقة تلقائيًا أنت بتتأثّر فيها لمّا تشوف إنه لها فايدة بعد هذه الجلسة، فتلقائيًا حتتغيّر وحتصير أنت تتبعها بشكل خلّينا نقول لا واعي، خلاص أنت عارف لو رُحت للcoach بيصير كذا، كذا، بتقول لي ركّزي على كذا. تقريبًا، هذا الشيء بيساعدها وبيغيّر كثير في كل الجوانب. وأنا أضم صوتي لصوتِك، أنا أرى أيضًا نفس الموضوع، وشايفة إن الزوجة أو الأم أو الابنة أو الصديقة أو الأخت أيًا كان دورِك في الحياة، أنتِ ممكن تلاقي حلولِك جواكِ أنتِ بنفسِك، هو الموضوع بيبدأ منِّك وإليكِ وينتهي بِكِ وعندِك. ومن هنا وصلنا نقول لآخر حلقتنا، وأوجّه الشكر لضيفتنا وفارستنا النهارده هليل حمدان. حقيقي استمتعت معاكِ، وأتمنى يكون مستمعينا كمان استمتعوا معاكِ. بجد شكرًا ال ليكِ، وشكرًا لمستمعينا على وقتهم معانا النهارده. الله يسلمِك رشا، شكرًا لِكِ وشكرًا لينا ولكل اللي يسمعونا. العفو، العفو. وما تنسوش تعملوا، أنا الآن باوجه الكلام لمستمعينا، ما تنسوش تعملوا share للحلقة ولايك للصفحة، واللي ما لحقش يسمع الحلقة من الأول ما يقلقش، الحلقة بتكون موجودة على الصفحة بعد ما تخلص، سواء كنت بتسمعها على الفيسبوك أو بتسمعها على الإنستجرام أو على اليوتيوب. واستنوا أيضًا الكليبات اللي إحنا بننزّلها عن أهم لقطات الحلقة بعد كام يوم من إذاعتها. طيب الكليبات أو المقاطع بننزّلها فين؟ بننزّلها على صفحة الفيسبوك، وما تنساش تعمل لايك، وعلى حساب الإنستجرام ما تنساش تعمل follow، وعلى قناة اليوتيوب بتاعتي ما تنسيش تعملي اشتراك. واللي فيكم هيحب يعرف عن فارستنا أكتر، وإيه فارستنا كلّهم مش فارسة واحدة، وإيه قصتهم، بسيطة، زوروا الموقع www.standingtallwithoutheels.com عشان تعرفوا طرق الشراء المختلفة للكتاب، أو تواصلوا معانا على صفحة الفيسبوك ونرتب لكم أفضل طريقة عشان تاخدوا نسختكم الشخصية. وفي النهاية أسيبكم مع كلماتنا المأثورة: wherever you stand, stand tall, you don't need heels, you just need a goal. ولا نقولها بالعربي: في ميادينك أنت فارسة، لا حاجة لك إلى جواد، يكفيك شغف فغاية فرسالة. كانت معكم اليوم رشا العجوز ولينا التميمي، وفارستنا النهارده كانت هليل حمدان، وهننزل إن شاء الله برابط صفحتها على سناب شات والإنستجرام عشان اللي يحب يتابعها. واستنونا في حلقة جديدة من سلسلة الحلقات الخاصة بالكوتشنج وأسرار التغيير، وفارسة جديدة وكوتش جديد في برنامجنا، برنامج Standing Tall Without Heels. وإلى اللقاء.